نواصل وقفاتنا مع كتاب الله عز وجل، ولا زلنا نواصل وقفاتنا مع سورة عبس. وإن شاء الله كنا تكلمنا عن بداية السورة ما المراد بقول المولى تبارك وتعالى عبس ومن الذي عبس، وتعلمنا كل الأحكام أن المولى تبارك وتعالى جعل قضية المساواة في تبليغ الدعوة من أهم القضايا. النبي صلى الله عليه وسلم كان حريص على هداية مجموعة من كبار قريش حرصا على الدعوة، ولأن بإيمانهم قد يؤمن عدد كثير، لكن المولى تبارك وتعالى أنزل القرآن الكريم بيدافع عن هذا الضعيف الرجل الأعمى روى عبد الله بن أم مكتوم حينما جاء ليسأل الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى أن نبينا صلى الله عليه وسلم ظل ذاكرا لهذا الأمر، فكان كل ما بيلقى سيدنا عبد الله بن أم مكتوم يقول مرحبا بمن عاتبني فيه ربي، مرحبا بمن عاتبني فيه ربي. وتكلمنا عن هذه الأمور بالتفصيل. اليوم بشأن الله نعيش مع قول المولى تبارك وتعالى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقضي ما أمره. إن شاء الله هذه الآية نعيش معها اليوم بمشيئة الله تبارك وتعالى. في قول المولى تبارك وتعالى بعد أن الآية نزلت في عتاب النبي صلى الله عليه وسلم، وقلنا إن العتاب نزل بصيغة الغائب، وهذا من المولى تبارك وتعالى تلطفا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. لم يقل النبي عبست وتوليت، بل لا، نزلت بصيغة الغائب عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك العمى. قلنا إن كلمة الأعمى لم تكن من باب التنافس في الألقاب. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لسيدنا الله بن مكتوم أنزل القرآن بأن يصف سيدنا الله بن مكتوم بالأعمى. قلنا الإنسان إذا عرف باسم فلا حرج أن تناديه بهذا الاسم. إنسان سمى نفسه واشتهر كذا مثلا محل كذا وكذا، يجوز أن أنت تذكره بهذا الاسم إذا كان الإنسان الإنسان قد عرف بهذا الاسم ولا يتأذى من ذكر هذا الاسم. وقلنا إن المولى تبارك وتعالى ذكر لفظة الأعمى من باب الإشعار بعذر سيدنا عبد الله بن أم مكتوم. مش بيقول لك عذر سيدنا عبد الله بن مكتوم، يعني مثلا لو أنت مثلا جالس كما قلنا ويجي إنسان أعمى بيجي يسمعنا وهو قائم خبطك مثلا بدراعه ولا ولا بإيده، فطبعا أنت الإمام بجواره بيقوم إليه تقول له إنه أعمى، يعني كأن أنت بتقول له يعني هذا بتشعر أمامك بعذر هذا عذر هذا الإنسان. فكأن المولى تبارك وتعالى بيذكر للنبي صلى الله عليه وسلم عذر سيدنا عبد الله ابن أم مكتوم. ما هذه الآية؟ المولى قال كلا إنها تذكرة. كلا يا إخوة هذه كلمة ردع وزجر. كلا هذه كلمة ردع وزجر. دائما تجد كلا في كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. سورة عبس كلا إنها تذكرة. فكلمة كلا دي لازم كلها كلمة كلمة ردع وزجر. إيه المراد بها؟ المراد بها ليس الأمر كما تفعل يا محمد من الإقبال على الكافر المستغني عن العلم والإلحاح عليه. يعني المولى تبارك يقول النبي ليس الأمر كما ظننت يا محمد إن أنت بتدعو هؤلاء الكفرة المعرضين عن العلم والإعراض عن الفقير الضعيف الذي جاءك يسعى وهو يخشى. لا، الأمر أمر أو الدعوة على غير هذا. الدعوة بأن تبذل لمن طلبها ولمن سعى إليها، وحتى وإن كان فقير. خلاص هؤلاء يؤمنوا أو لا يؤمنوا، لا، هذا الأمر هذا الأمر أيضا ليس لك، إنما بإيداية الله وبتوفيق المولى تبارك وتعالى. وقال آخرون إن منزلة القرآن والدين أعلى منزلة. منزلة القرآن والدين دي منزلة عالية وعظيمة في الإسلام. تبذل لمن؟ لإنسان معرض عنها ولا يريد أن يقبلها، ولا الإنسان حريص على هذه الهداية. لا، قالوا الإنسان حريص على الهداية، فقالوا هذه كلمة إن منزلة القرآن والدين منزلة عالية ينبغي أن تبذل لمن أتى إليها ولمن سعى في طلبها وليس لغيره. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. الأمر يأخذ للتهديد ولا للتخيير؟ فمن شاء ذكره يعني والله أذكر أو لا أذكر، يبقى أنا يبقى أنا الأمر كده بالنسبة لي سواسية، ولا ده تهديد من المولى تبارك وتعالى؟ الراجح من أقوال أهل العلم بأن هذا تهديد من الله عز وجل. ليه؟ لأن بعدها نزل قول المولى تبارك وتعالى قتل الإنسان
ما أكفره، يبقى كلمة هيك فمن شاء ذكره، يبقى هذه ليست للتأخير إنما للتهديد. زي مثلا قول المولى تبارك وتعالى فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. تقول والله ربنا على خيارنا اللي يؤمن يؤمن واللي يكفر يكفر. لا، ده بعد أشهر ربنا فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا، دول اللي كفروا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. يبقى تقول لي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، هذا للتخيير؟ لا، هذا ليس للتخيير، هذا للتهديد. تؤمن أو تكفر، لكن في فرق بين المؤمن والكافر. كبد ربنا عدل وإن نارا أحاط بهم سرادقها. طيب الضمير في قوله كلا إنها تذكرة، كلا إنها تذكرة، إيه اللي إنها الضمير رجع عليه؟ قالوا هذه التذكرة التي نزلت في بداية السورة، هذه التذكرة التي نزلت في بداية السورة التي وعد الله عز وجل بها نبيه من معاملة من جاء أن يخشى، في معاملة من جاء يخشى وفي معاملة من استغنى. المراد بها الضمير راجع إلى الذكر الذي ذكره المولى تبارك وتعالى في بداية السورة، كيف تعامل من جاء يخشى وهو يطلب العلم وبين من أعرض عن العلم. وقال بعضهم أن المراد الضمير راجع كلا إنها تذكرة السورة كلها، راجع على هذه السورة. يبقى سورة كلا إنها تذكرة سورة عبد، هذه تذكرة للناس. طيب الضمير في قول المولى تبارك وتعالى فمن شاء ذكر رجع عليه. قال بعضهم الضمير في من شاء ذكره أي المولى تبارك وتعالى، فمن شاء ذكره أي المولى تبارك وتعالى، أي فمن شاء ذكر الله عز وجل. خلاص يا إخوة. وقال بعضهم الضمير راجع على القرآن الكريم، الضمير راجع على القرآن الكريم. قالوا المعنى فمن شاء قرأه وعمل بما فيه. يبقى فمن شاء ذكر، قالوا الضمير يكون راجع على المولى تبارك وتعالى أو يكون الضمير راجع على القرآن الكريم. ثم بعد ذلك قال ربنا تبارك وتعالى في صحف مكرمة. ما المراد بالصحف المكرمة؟ المراد بالصحف المكرمة هي المراد بها اللوح المحفوظ. لذلك طبعا احنا بعض الناس يقول لك مثلا لا يمسه الا المطهرون، يقول لك للناس لابد الانسان حينما يمسك القران الكريم لابد يكون طاهر. لا، احنا بنقول المراد بالصحف المكرمه هذه هي المراد بها المراد بها اللوح المحفوظ. فمن شاء ذكره في صحف مكرمه. الصحف المكرمه دي هي اللوح المحفوظ، اي كرمها المولى تبارك وتعالى. مرفوعه مطهره من ايه؟ مرفوعة مطهرة. قالوا العلماء مطهرة من الدنس، مطهرة من الدنس. وقال بعضهم مطهرة من الزيادة والنقصان، وقال بعضهم مطهرة من الشرك، وقال بعضهم مطهرة من أن تنزل على المشركين. الكل في معاني في معاني هذه الكتب. قال البخاري رحمه الله والصحف المطهرة لأن الصحف يقع عليها التطهير، فجعل التطهير أيضا لمن حملها في صحف مطهرة، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة. يبقى لما كانت الصحف مطهرة يبقى من تقع في أيديه أو من يقرأ هذه الصحف لابد يكون إنسان لابد يكون إنسان طاهر. ولذلك احنا بنقول حملة القرآن الكريم، الإنسان اللي بيحفظ القرآن الكريم لا ده ينبغي أن يكون حاله بيختلف عن حال الناس ينبغي أن يكون حاله بيختلف عن حال الناس الآخرين. يبقى انت ربنا اكرمك ووفقك لحفظ القران الكريم، يبقى لابد حالك يكون يكون مختلف، لان انت بتحمل اعظم كتاب زي ما ربنا شكل الصحف المكرمه دي في اللوح المحفوظ بايدي سفره الملائكه، طهرهم الله تبارك وتعالى لاجل هذا الكتاب. كذلك ايضا من يتلقى القران الكريم. شوف كده بعض العلماء ذكروا بعض الاداب التي يجب ان يكون عليها الانسان الحافظ لكتاب الله عز وجل. قالوا بانه يمشي برفق وحلم ووقار وأدب. بغي بيمشي بحلم وقار وأدب. طبعا ماشي التوقيت للشيخ ماشي اللي بيحفظ القرآن وماشي طبعا شغال يجري في الشارع، وطبعا شغال يهزر مع فلان. لا، لابد يكون عليه يكون عليه سمت القرآن الكريم، وصف يختلف عن بقية الناس.
يمشي برفق وحلم ووقار وأدب، يستعيذ بالله من شر سمعه وبصره ولسانه ونفسه وشيطانه. بيستعيذ ربنا من ايه؟ من شر الايه؟ بصري. يقول لك ده راجل حافظ القرآن وايه؟ وعلمه طبعا ايه؟ بتقع على الحرام وبينظر الى الحرام وبيستمع الى الحرام فلا بد يكون ايه؟ يبقى بيستعيذ من شر سمعه وبصره ولسانه ونفسه، لان هو النفس الذي ايه؟ الذي بين جنبيه وشيطانه، يبقى بيستعيذ من هذا كله. الامر الثاني قالوا لم يصحن الا من يعود نفعه عليه، وده الامر ده لطالب العلم بصفه عامه. شوف ان انت طالب علم لابد ان انت تشوف اصحابك اللي انت ايه؟ الذي بتسير معه او تمشي معه. ما ينفعش انا راجل بطلب علم وراجل بحفظ القران الكريم وصاحبي طبعا واحد لسه قاعد على القهوه، ولا انسان بيسب الدين، ولا انسان بيكذب، ولا انسان بيسرق، ولا انسان بيغتاب، وده صاحبي. لا، فطبعا بيقول لك انه اقام اصحابه في مقامات ثلاثه. طب ايه؟ اصحابه في مقامات ثلاثه. اما ان يكون انسان مثلا اقل منه في العلم، او انسان مساويه، او انسان اعلى منه في العلم. قال لك الانسان اللي اقل منه في العلم ده يسير معه اذا كان يتعلم منه حلما وادبا. انسان اقل مني في العلم انا ماشي معاه ليه؟ لان انسان مؤدب بتعلم منه الادب، بتعلم منه الحلم، بتعلم منه الاخلاق. هذا اذا كان اقل مني ايه في العلم، مش متعلم منه مثلا عشان خاطر اطول لساني ولا اسب ولا اشتم ولا العن، ولا اتعلم منه اللي الادب. لا، لابد يكون ايه؟ اقل مني في العلم ده بتعلم منه ايه؟ اتعلم منه الادب، لان مش هتعلم منه ليه؟ لان اتعلم منه العلم. واما رجل مثله في العلم، انسان ايه؟ انسان في نفس مستواه في العلم، قال فانه يذاكره القران اللي عنده او العلم الذي معه لئلا ينساه. صديقه اللي زيه في نفس المنزله بيعمل ايه معاه؟ يقعد مثلا، لابد ان انت في اعدادك لطلب العلم ومعك صديق او قرين لك، تراجعوا على بعض العلم وتقرأوا على بعض وتسمع لبعض الامور حتى لا تنسى هذا العلم. الامر الثالث قال واما رجل اعلى منه فبيمشي معه عشان خاطر ايه؟ لاجل ان يعلمه. لاجل ايه؟ لاجل دول اصدقائه ايه؟ واحد من ثلاثه. اقل منه في العلم يتعلم منه خلقا وادبا، مثله يذاكره العلم لئلا ينساه، انسان اعلى منه بيتعلم ايه؟ بيتعلم منه. الامر الثالث قالوا طويل السكوت عما لا يعنيه. عشان انت طالب علم والرجل وقعد ترغي طبعا في الفاضي والمليان وتتكلم له لك طويل السكوت عما لا يعنيه، طبعا حتى يشتاق جليسه الى حديثه. يعني اللي قدامك يتمنى ان انت ايه؟ يتمنى ان تتكلم بالنسبه اليه، خائف على نفسه ان يشغل بغير الحق. كثره الايه؟ كثره الكلام طبعا بيشغل بايه؟ يزل الانسان الايه؟ يزل الانسان المرء. همه في تلاوه القران الكريم الفهم عن الله عز وجل. يبقى همه في التلاوه ان يفهم مراد الله، ربنا عايز مني ايه في الايه دي؟ ماذا يريد المولى تبارك وتعالى؟ واحنا مثلا بنقرا القران الكريم، بنقرا سوره عبسه منذ سنوات طويله. حد منا مثلا فكر ان هو يتعلم هذه المعاني ولا يدرس الاداب؟ ماذا يريد المولى تبارك وتعالى؟ هو ربنا بيعاتب النبي ليه؟ هل ده عتاب للرسول ولا ده تعليم للامه من بعده؟ ده كله طبعا امور احنا بنستفيدها من معقباتنا مع كتاب الله عز وجل. طيب المولى تبارك وتعالى بيذكر لما ذكر ان الكتب دي مطهره عن الخطا، مطهره عن الدلل، مطهره عن النقص، عن الزياده والنقصان. كل هذا المولى قال ربنا تبارك وتعالى بايدي سفره. ما المراد بالسفره؟ جمهور العلماء ان المراد بالسفره هم الملائكه. المراد بالسفر هم الايه؟ بايدي سفر. المراد بالسفر هم ايه؟ هم الملائكه. طيب لكن اختلفوا في وظيفه الملائكه دول. وظيفتهم ايه؟ ما وظيفه هذه او هؤلاء الملائكه؟ قال بعضهم هؤلاء الملائكه هم الكتبه. ايدي سفر، المراد بالسفر هم ايه؟ هم الملائكه الكتبه. وقال بعضهم هم القراء. ملائكه ايه؟ القراء. استدلوا به بحديث النبي صلى الله عليه وسلم قال الماهر بالقران مع السفرة. السفرة هم ايه؟ القراء. الماهر قال مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأه ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. واحد يقول لك طب أنا بقرأ القرآن بتتعتع فيه، أنا ليا إيه؟ أنا ليا أجرين. لا، والأجرين دول خذهم من؟
ياخذه من الانسان اللي بيحاول يتعلم القران الكريم وبيصبر على هذا العلم، اللي بيتعلم ويحاول يصبر على هذا الايه؟ يصبر على هذا العلم. طب انا مش بتعلم وبقرا خطا على طول اهو، هل انا اخذ اجرين؟ لا تاخذ اجرين، لان الثاني بيقرا ويتعلم بيصبر على هذا الامر، بياخذ اجر القراءه واجر الايه؟ الصبر على التعلم. ولذلك طبعا تجد واحد يقول لك ده دكتور في الجامعه وعنده 3 لغات مثلا، ووصل الى ما وصل اليه ولا يستطيع ان يقرا الفاتحه، لا يحسن قراءه قراءه الفاتحه. هو ده علم هينفعك كل العلم اللي انت الذي تعلمته، ولا هذا العلم لن ينفعك بين يدي المولى تبارك وتعالى. قال ربنا يعلمون ظاهرا من الحياه الدنيا وهم عن الاخره هم معرضون. عارف الدنيا لكن في الاخره ايه؟ ولذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم ان الله يبغض، والحديث في السلسله الصحيح الالباني، ان الله يبغض كل جعذري جواز صخاب في الاسواق جيفه بالليل حمار بالنهار عالم بالدنيا جاهل بالاخره. لذلك تجد الجليل يا اخوه حتى وان كان قبل الولاده بلحظات بتبقى رجليه لفوق وراسه لتحت. لماذا؟ هذا لتيسير الله عز وجل لك ليه؟ ثم السبيل يسر لك الخروج من بطن امك، لان لو راسه فوق ورجليه تحت يبقى لازم عمليه قيصريه. ما ينفعش تقول ايه؟ يقول انا اطلع عين ورجل، يسحب اليمين تطلع الشمال ولا يسحب الشمال، لا ده شوف كده ليه؟ ترتيب المولى تبارك وتعالى. لا ده مش كده وبس، ربنا سبحانه وتعالى احاطوا بسائل، السائل ده عامل زي الزلال كده، بمجرد بس ما يبدا الطفل في النزول من بطن امه يبدا هذا السائل عشان يعمل له ايه؟ يعمل له عمليه زفلطه كده عشان يخرج ايه؟ يخرج من رحم امه ولا يحبس في هذا الامر. وتجد سبحان الله يقول لك ان الطفل ايه؟ الذي في بطن امه ده بيقول ان بيتحرك حركات عجيبه لاجل ان يخرج من هذا الايه؟ ان يخرج من بطن امه، يعني ينزل براسه ثم يدفع كتفه والكتف الاخر لاجل ايه؟ لاجل ان يخرج. من الذي يسر لك الخروج؟ ربنا تبارك وتعالى. وبعض الاطباء مثلا لو اخطا في سحب الطفل مسك ذراعه بشده ممكن بعض الاعصاب في الايه؟ في اليد تشل خلاص ويصبح الانسان ايه؟ فهذا سبحان الله ربنا يسر لك الخروج من هذا المكان، هذا بتوفيق الله عز وجل لك. انت لا تستشعر هذا الامر، لان انت ما شاء الله اللي جيت كنت في بطن امك ربنا يسر لك الخروج، هذا تدبير المولى تبارك وتعالى. لا طيب، ثم السبيل يسره ثم اماته فاقبره. وبعد انت ما خرجت وربنا اصبحت ذو قدر ومنزله، الاخره ايه؟ لازم تموت، لابد ان انت ايه؟ لابد ان انت تموت. طب ايه النعم ان المولى تبارك وتعالى قال ثم اماته فاخبره؟ فين النعم في قال ان المولى تبارك وتعالى علم ابن سيدنا ادم قابيل كيف يدفن اخاه، يعلمه ان انت ايه؟ وهذا تكريم من الله عز وجل ان جعلك تقبر، جعلك ان انت ايه؟ تقبر. والله لو سابوك بره ولم تدفن ولأن أنت الأباطحة والرب ده كل الناس تكرهك، الناس اللي كان بتحبك وبتجلس معك وتشم في رائحتك بعد يوم ولا 2 خلاص تصبح الناس ايه؟ رائحة النتن تملأ الأرض كلها من هذا الإنسان. فإن ربنا تبارك وتعالى يميتك ويجعل لك قبر بتقبر فيه، خلاف الحيوانات بترقى في الشوارع وفي الترع وفي المستنقعات، لكن انت ربنا يجعلك لك ايه؟ قبر بتورث. هذا من نعم المولى تبارك وتعالى عليك. ثم اماته فاخبره. طب القبر ده النهايه الاخيره للانسان، يقول لك فلان ذهب الى مسواه الاخير. لا يا اخوه، هذا ليس المثوى الاخير، المثوى الاخير الجنه او النار، مسوى الاخير الجنه او النار. ولذلك الانسان لما بيموت تجد الانسان بيحزن عليه. يا إخوة لابد نفهم حقيقة الموت. إيه هو الموت؟ الموت ده انتقال من دار إلى دار إيه؟ إلى دار أخرى. أنت الأول كنت في بطن أمك في الدار البسيطة دي بتأخذ فيها 9 أشهر وبعد كده تخرج إلى الإيه؟ إلى دار الدنيا. أنت كنت في دار لها معيشة خاصة، ما فيش لا تتنفس، تقول أنا بتنفس إن أنت إيه؟ لا بتتنفس من خلال الإيه؟ الدم والتنفس الأم في رحم الأم، وبتقضي فيها فترة قليلة 9 أشهر وبعد كده تخرج إلى الدنيا. تاخد في الدنيا 90 سنة 100 سنة 60 سنة أقل أكثر من ذلك. دي الدار الايه؟ الدار الثانية، لكن بتعيش فيها أكثر من الايه؟ أكثر من الدار الأولى. خلاص؟ طيب
بعد ذلك بتنتقل من دار الدنيا إلى دار البرزخ. دار البرزخ ده في القبر، إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران. يبقى الإنسان اللي مات ده خلاص عدم؟ لا، ده هو انتقل من دار إلى دار إيه؟ إلى دار أخرى، وبينتظرنا، لأن إحنا برضه هنروح له في هذه اللي هي سنة إليه في هذه الدار. في القبر بياخد كام سنة؟ 900 سنة، 1000 سنة، في مشيئة الله تبارك وتعالى إلى أن تقوم الساعة. وبعد كده ينتقل من دار البرزخ إلى الإيه؟ إلى الجنة أو النار، ده هو المسؤول. درجات الإنسان إيه؟ كل واحد منا لابد إن أنت تمر به. خلاص؟ ثم أماته فقبر، ثم إذا شاء أنشره. ولازم يخرج الحساب بين يدي المولى تبارك وتعالى حسب على الايه؟ القليل والكثير. طب نقول لك ثم إذا شاء أنشره. ثم إذا شاء يعني إيه؟ مش أنشره، لا، ده يعلمك المولى تبارك وتعالى إن الأمر ده بمشيئة الله عز وجل. الإنسان بيتعجل الحساب، يتعجل مدى الساعة، هذا ربنا يقول لك ده إيه؟ هذا بمشيئة الله عز وجل، مهما تعجله ليه؟ مهما تعجله الإنسان، لكن هذا بعلم الله تبارك وتعالى. ثم إذا شاء انشره. ثم بعد ذلك المولى تبارك وتعالى بيزجر زجر شديد على تقصيره، كلا لما يقضي ما أمر. وأنت أديت اللي عليك، ده أنت الفرائض مضيعة، ده أنت ضاعت المولى تبارك وتعالى مقصر تقصير شديد مع المولى تبارك وتعالى. هل أنت بتفي بالله عز وجل بالعهد الذي أخذه الله عز وجل علينا؟ ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا. هل أنت مع العهد اللي ربنا أخذ المولى تبارك وتعالى علينا ونحن في أصلاب آبائنا وأمهاتنا؟ هل أنت مقصر ومفرط؟ لذلك يلوم المولى تبارك وتعالى لوما كلا لما يقضي ما أمره. وإن شاء الله طبعا كده نكتفي ونكمل الأسبوع القادم. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا. نتكلم إن شاء الله عن هذه النعم والآيات الأسبوع القادم. قدر الله لنا البقاء والراحة. هذا إن شاء الله مع سؤال. نبذة عن السامري. لا، عشان نبذة عن السامري ده احنا عايزين قصة. رجل كان اسمه موسى. الدروس بعد العشاء خلاص على كده؟ إن شاء الله بإذن الله الدروس بعد صلاة العشاء، لأن طبعا عشان خاطر الوقت أنا قلت للإخوة إن احنا بعد المغرب والعشاء، معلش احنا ده بعد عشاء ما شاء الله كويس يعني. لا بعد العشاء. لا السلام. نواصل بالفجر. نعم. إن شاء الله. طيب حد معاه سؤال نسأل احنا؟ أنا معايا سؤال. اتفضل يا عم. 80 مليون دول لو خرجوا كلهم بيحفظوا القرآن. يقولوا ايه؟ لو 80 مليون حفظوا القرآن وخشوا في الشريعة. نعم. هنجيب منين يبقى وزير خارجية، ومنين يبقى مفتش الإعلام، ومنين؟ لا، ما احنا عايزين ايه؟ عايزين يبقى وزير خارجية حفظ القرآن. الله يبارك. ورجل طبيب حفظ القرآن، مهندس حفظ القرآن. ده القرآن ده الأساس. ده العلم الشرعي ده كل الناس. ما تقولش انا حاطه عايزين احنا نفرج الناس للعلم الطب. لا، الطبيب ده لازم يكون انسان متعلم الدين. ليه؟ عشان يخدم الاسلام في مهنته. هو يكون طبيب عنده دين واخلاق وملتزم بالاسلام. مش هتجد ان انت الفضيحه اللي احنا نشوفها بيصور النساء، ولا تجد بيكشف على النساء، يعني امور لان ما فيش علم شرعي. خلاص. طيب نسال الله العظيم الضروري في ساعتنا هذه. اللهم ارزقنا حب رسول الله الصادق، اللهم اشفنا من دوائه، اللهم اهينا على سنته، توفنا على ملته، اللهم لا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله، اللهم اودنا حوضه واحملنا شفاعته واسقنا بيده الشريفه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها ابدا. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم.